الزمالك لديه 100,000 جنيه في خزينته، مأساة حقيقية يعاني منها كل زملكاوي حاليا، ويراها مصيبة تهدد استقرار فريق القرى في سباق الفوز ببطولة دوري أبطال إفريقيا بعد غياب دام 10 أعوام، وتهدد الحصول على بطاقة الصعود لنهائيات كأس العالم للأندية. الزمالك وعلى رأس إدارته ممدوح عباس رجل الأعمال الشهير لا يملك في خزينته سوى 200,000 جنيه، فالنادي يعاني ماليا في ظل وجود ديون متراكمة عليه تهدد مسؤوليه بالذهاب إلى المحاكم بعد قرار إدارات أندية الجونة وإنبي والمحلة باللجوء إلى القضاء للحصول على مستحقاتهم الخاصة ببيع اللاعبين نور السيد وإسلام عوض وصلاح سليمان للزمالك. ولا يزال أليكسيس موندومو الوافد من الإفريق التونسي يطالب بمستحقات مالية خاصة به تصل في مجملها إلى 40,000 دولار، أي ما يعادل 240,000 جنيه. وليس هذا فحسب، فلاعب بحجم أحمد حسام ميدو له في ذمة الزمالك 5 ملايين، ولا يجد في خزينة النادي ما يسددها له، ومتأخرات زملائه في الفريق بشكل عام تصل إلى 18 مليون جنيه لابد من سدادها، مثلما أعلن الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا بضرورة سداد جميع مستحقات اللاعبين في الأندية المصرية من دون خصومات. وهناك عبد الواحد السيد حارس المرمى وكابتن الفريق لديه عقد ينتهي بعد أيام ويحتاج إلى مقدم مالي لتجديد العقد، وفي وجود 200,000 جنيه في الخزينة لن يكون في مقدور حسن شحاتة المدير الفني إضافة عناصر جديدة للقائمة الإفريقية، فهو بحاجة إلى 3 صفقات على الأقل لتدعيم صفوفه قبل أن يخوض دور المجموعات الرهيب مثل أي ناد في حالة بلوغه. الزمالك يعاني بالفعل، فكان ولا يزال الملايين من عشاقه يأملون في أن يقدم لهم رئيس النادي ممدوح عباس العون المالي لناديهم للوفاء بأحلامه في استعادة الألقاب الكبرى.